كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا عين خير الله والإرفان يسعى إليك الخلق كالزمان يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيلان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والمراد قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي يبكون من ذكر الجمال صبابة وتعلما من لوة الإنسان وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى القلوب تسيل خليل يا من بدا في نوره وضيائه النيرين ونور الألوان يا بدرنا يا آية الرحمن أهدى الهداة وأشتاش الجوان إني أرى في وجهك المتخلل شان يفوق شمائل الإنسان وقد اكتفى كونها وبصدقهم ودعوا تذكرا مع الأوطان قد عاصروك وفارقوا وأحبابهم وتباعدوا من خلقة الإخوان قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرؤوا من كل نشب ظهرت عليهم بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوصان في وقت تربيق الليالي نبروا والله نجاهم من الطوفان قد خاضهم ظلم الأناس وذمهم فتثبتوا بعناية النار نهب اليوم نشوبهم وإقارهم فتهللوا بجواهر الفرقان كسروا بيوت نفوسهم وتبادروا لتمتع الإيقان والإيمان قاموا بإقدام الرسول بغزوهم كالعاشق المشروق في الميدان قدم الرجال لصدقهم في حبهم تحت السيوف أريقك القربان جاءوك منهوبين كالريان فسترتهم بملائكة الإيمان صادفتهم قوما كراس ذلة فجعلتهم كسبيكة الخيار
فتن فنا بر كمثل حديقة حسب الموارد مثمر الأغصان عادت بلاد البرد نفر ونضارة بعد الوجع والمحر والخسران كان الحجاز مغازل الغزلان فجعلتهم خانيا في الرحمن شيئان كان القوم ينفيهما حسب الوقار وكثرة النسوان أما النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم في القرآن وجعلت دسترة المدام مخربا وأزلتها نتاها من البلدان كم شارب بالرشف دنا تافها فجعلته في الدين كالنشوان كم مستحام الرشوف تاشفا فجذبتهم جذبا إلى القرآن أحييت أموات القرون بجلوة ماذا يماثلك بهذا الشان تركوا الغبوق وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة الأحزان كانوا بالنار المكان قبلها قد سروا في شفها كالراني قد كان مرتاهم هاني ثورا بغيظ تارة بدماني ما كان فكر غير فكر غواني فراش وخيال طوفاني كانوا كمشوف الفساد بجهلهم راضين بالأوصاف والأدران عيبان كان شعارهم من جهلهم هم كل حمار وغصبة السرطان فطلعت يا شمس الهدى سهلهم لتضيهم من وجهك النوران أرسلت من رب كريم محسن بالفتنة السماء والطغيان يا للفتى ما حسنه وجماله رياه يسبي القلب كالريحان وجه المهيمن ظاهر في وجهه وشونه لمعت بهذا الشان فلذا يحب ويستحق جماله شوقا به من زمرة الأقدان سجه كريم باذل في التقى ترك وفاق طوائف الفتيان فاق الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان لا شك أن محمدا خير الورى ريح الكرام ونخبة الأعيان تمت عليه صفات كل مزية
ختمت به نعماء كل زمان والله إن محمدا كردافة وبه الرسول بسدة السلطان هو فخر كل مطهر ومقدس وبه يضاهي الأسر الروحاني هو خير كل مقرب متقدم والفضل بالخيرات لا بزمان والطل قد يبدو أمام الوابل فالطل طل ليس كالتهتان بطل وحيد لا تتيش سهامه ذو مسميات موبق الشيطان هو جنة إني أرى ثماره وقطوفه قد ذللت لجناني ألفيته بحر الحقائق والهدى ورأيته كالدر في اللمعان قد مات عيسى مدركا ونبينا حي وربي إنه وافاني والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قائدا بمكاني إن تزنيت ابن مريم عائشا فعليك إسقاطا من القرآن أفأنت لاقيت المسيح في يقظة أو جاءك الأنباء من يقظان انظر إلى القرآن كيف يبين أفأنت تعرض عن هدى الرحمن فاعلم بأن العيش ليس بثابت بل مات عيسى مثل عبد فاني ونبينا حي وإني شاهد وقد اقتطفت قطائف القيان ورأيت في ريان عمري وجهه ثم النبي بيقظتي لاقاني إني لقد أحييت من إحيائه وعن لإيجاد فما أحياني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباطن إنساني يا سيدي قد جئت بابك لاحقا والقوم بالكفار قد آذاني يفري سهامك قلب كل محارب ويشج عزمك حامة الثعبان لله درك يا إمام العالمين أنت السبوق وسيد الشجاعين انظر إلي برحمة وتحنن يا سيدي أنا أحقر الغلمان يا حب إنك قد دخلت محبة في مهجتي ومداركي وجناني من ذكر وجهك يا حديقة بهجتي لم أخلو في لحظ ولا في آني جسمي يطير إليك من
شوق على يا ليت كانت قوة الطيران. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اوپر نہیں